Bien sûr, ملي كنبغيو نكونجيكيو واحد الفيرب ديال البروميي جروب في البريزون دو لانديكاتيف كنحيدو لا تيرمينيزون او ار وكنعوضوها بلي تيرمينيزون ديال البريزون دو لانديكاتيف اللي هما او اس او ان اس زي دو ان تي. هادو خاصين بالبروميي جروب ياك، ولكن ماشي ديما. كاينين دي كا بارتيكولي اللي كيكون صعيب اننا نحتفظوا باللو راديكال ونزيدو لي تيرمينيزون. هاد لي كا هما ملي كيكون الفيرب كينتهي باغ اكزومبل بجي او ار جي باغ اكزومبل مونجي بارطاجي ايتترا، ولا لي فيرب اللي كينتهيو بالسي او ار رومبلاسي باغ اكزومبل، لي فيرب اللي كينتهيو بي لي فيرب اللي كينتهيو بالي ايتي ايتترا. وهادشي اللي غادي نشوفو في هاد لا فيديو، دونك بقاو معنا حتى الاخير. Bonjour, j'espère que vous allez bien. من بعد ما شفنا في لا فيديو اللي قبل لي جروب دي فيرب واللي مازال ما كيميزش بين لي 3 جروب اللي كاين، برومي جروب دوزيام جروب تروازيام جروب، يدخل يشوف لا فيديو. دابا غادي الدرس ديال اليوم هو لو بريزون دو لانديكاتيف دي فيرب دي برومي جروب. غادي نركزوا على البريزون، كيفاش غادي نكونجيكو دوك لي فيرب ديال البرومي جروب اللي قلنا انه هما لي فيرب اللي كينتهيو ب ار على انفينيتيف، يعني لي فيرب دي برومي جروب هما اللي كينتهيو ب ار في الاصل. دونك بحالاش غادي نكونجيكيو هاد لي فيرب، بحالاش نصرفوهم في البريزون في الحاضر. نعطيو اكزومبل ديال هاد لي فيرب. اكزومبل كاين مونجي، ريستي، بارطاجي ايتترا بزاف. بحالاش غادي نديرو مثلا باغ اكزومبل ناخدو شونتي، لو فيرب شونتي، بحالاش غادي نكونجيكيوه في البريزون دو لانديكاتيف. اول حاجه هاد لو فيرب مقسم لجوج اجزاء. هذا كيتسمى هاد شونت حتى لتي، هذا كيتسمى لو راديكال، وهذا او ار كتسمى لا تيرمينيزون، تيرمينيزون. دونك باش نكونجيكيو شونتي في البريزون، جو تي il nous vous il. شنو كنديرو؟ كنشدو هاد لو راديكال كنحطو كيما هو شونت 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 ايتترا. المهم وشنو كنديرو؟ كنزيدو لي تيرمينيزون ديال البريزون. لي تيرمينيزون هما او اس او ان اس زد او ان تي. Donc, en gros, je chante, tu chantes avec ES, il chante, nous chantons, vous chantez, il chante avec ENT. واحد الحاجة، هذه هي لا ريغل جينيرال. واحد الحاجة أخرى خصنا نعرفوها، بأن هادو جو تي إل هادو كيتسموا لي بيرسون ديالاش ديال سانغولي المفرد، وهادو لي بيرسون ديال البلوريال، لو بلوريال الجمع. باغ اكزومبل ملي كنقول لا تروازيام بيرسون دو بلوريال يعني اي، هادي لا بروميير بيرسون دو بلوريال، لا دوزيام بيرسون دو بلوريال، لا تروازيام بيرسون دو بلوريال. هذا سينغولير بروميير بيرسون، دوزيام بيرسون، لا تروازيام بيرسون. دونك هذه هي لا ريغل جينيرال ديال كيفاش نكونجيكو لي فيرب دي بروميير جروب في بريزون. مي il y a des cas بارتيكولي. شنو هما هاد لي كا؟ هما اولهم بلات نديرو كا بارتيكولي، يعني حالات خاصة، يعني حالات اللي كنلقاو صعوبة اننا نطبقوا هاد لا ريغل اللي شفنا، نحتفظوا بال لو راديكال ونزيدو هاد لي تيرمينيزون. دونك شنو هما هاد الحالات؟ اول حالة هي ملي كيكون لو فيرب كينتهي بالجي او ار. باغ اكزومبل ديال هاد لي فيرب كاين ناجي، مونجي، بلونجي باغ اكزومبل، بارطاجي ايتترا. كاين بزاف. بحالاش غادي نتعامل مع هاد لو كا ملي كيكون جي كا؟ سي لا ميم ريغل. شنو الفرق؟ هاد نو كنزيدو واحد او، غنشوفو علاش. جو تي il نو، غنبقى نكتب نو بحال هكا وفو بحال هكا باش ملا نزرب. وهاد il و ال، هاد ال ديال الفيمينا، وهاد ال الفيمينا في البلوريال، بلا مابقاش نعاودهم بزاف. دونك شنو غناخدو؟ باغ اكزومبل ناخدو لو فيرب بارطاجي، ياك بارطاجي قلنا هذا هو لو راديكال،
ياك غنحطوه بارطاج هذا راه نو. شنو غنديرو دابا؟ بطبيعة الحال غنزيدو لي تيرمينيزون او اس او ان اس او زد او ان تي. غنشوفو علاش كنزيدو ديك او. اجي نقراوهم. جو بارطاج، tu partages، il partage، nous partageons. ما يمكنش لينا نقولو جون جي معاها او كتقرا كو، دونك ما يمكنش نقول نو بارطاغون. داكشي علاش كنزيدو واحد او، كنزيدو هنا او باش تسمى باش نقراوها نو بارطاجون. فو بارطاجي il partage، هادو ما عندناش فيهم مشكل. اذا ملي كيكون لو فيرب ديال البروميير جروب كينتهي بجي جي او ار كنزيدو واحد او في لا بروميير بيرسون ديال البلوريال فنو صافي. من بعد جي باش نقراوها جون صافي. هادي دابا مفهوم. دونك غندوزو لو دوزيام كا، الحالة الخاصة الثانية. الحالة الخاصة الثانية دونك دوزيامون هما لي فيرب اللي كينتهيو بالسي او ار. لي فيرب اللي كينتهيو بالسي او ار. اكزومبل امثله لهاد لي فيرب. باغ اكزومبل لونسي، نقولو امبيونسي، نقولو افونسي. كاين بزاف ونشوفو كي كنتعامل معاهم حتى هما باش نكونجيغو. باغ اكزومبل لو فيرب لونسي في البريزون شنو غنديرو؟ جو، tu، il، nous، vous، il، elle. كنحطو لو راديكال، كنحيدو هاد او ار كنحطو لو راديكال. لونس لا باغ اكزومبل هادي راه هزت او، دونك لونس لون لون لون. هادي ما غاديش نكتبها وماجيسكول. المهم بحال هاد الاخطاء بلا ما ننتبهوا لهم. المهم هو البرانسيب. وشنو غنديرو؟ غنزيدو لي تيرمينيزون. لي تيرمينيزون قلنا هما او اس او ان اس او زد او ان تي. اجي نقراوهم. جو لونس، تي لونس، il lance، nous lançons. سي معاها او كتقرا كو، دونك باش تقرا سون nous lançons غنديرو واحد لو سي دي نزيدوه هنايا السي دي. هذا هو سميتو التغيير اللي كيكون على لي فيرب اللي كينتهيو بالسي او ار. فنو لا بروميير بيرسون ديال البلوريال كنزيدو واحد لو سي دي هنايا على السي باش تقرا سون نو لونسون نو لونسون. صاي هذا هو لو كان. بحال دابا باغ اكزومبل امبيونسي غادي نديرو جامبيونس ياك. علاش درت لابوستروف؟ حيت تلاقى معنا لنا هاد لو فويل او مع ا. ملي كيتلاقى حتى في العربيه ملي كيتلاقاو اذا التقى ساكنان يحذف ما سبق. تلاقى او مع او ديال جي ديال جو مع ا كنضربوا على ديك او وكنديروا لابوستروف. هذه لابوستروف. دونك غنقولوا j'ambiance, tu ambiances avec ES, il ambiance, nous ambiançons, vous ambiancez, il ambiance. ديك nous ambiançons غنزيدو لهاديك لو سي دي. سي صا كاع لي فيرب اللي في البروميير جروب كينتهيو بالسي او ار، كاع لي فيرب اللي كينتهيو بالسي او ار في البريزون ديال الانديكاتيف كنزيدو هاد السي باش نطقوها الصون. دونك غندوزو لو تروازيام كا. لو تروازيام كا هو ديال لي فيرب اللي كينتهيو بي ايغريك او ار. هادو فيهم 3 ديال لي تيب. فيهم 3 ديال لي تيب. اولهم لي فيرب اللي كينتهيو او ايغريك او ار. او ايغريك او ار. وكاينين لي فيرب اللي كينتهيو ب اي ايغريك او ار. وكاينين لي فيرب اللي كينتهيو ب ا ايغريك او ار. غنبداو بهذا او ايغريك او ار. باغ اكزومبل امبلويي. امبلويي كيفاش كنتعاملوا معاهم؟ هادو كنحطوا له غاديكال كما هو ياك باستثناء. شنو كنديروا؟ هاد ايغريك هادي كتولي اي فاش في لي بيرسون ديال السينغولير ياك، وفي لا تروازيام بيرسون دي بلوريال. يعني جو، تي، il و elle ديال البلوريال
هاد إيكغيك كتولي إي وصافي كنزيدو لو تيرمينيزون سامبل هادشي سامبل. دونك شنو غادي نديرو هنايا؟ غنديرو جو tu il nous vous il etc. امبلوا قلنا إيكغيك غتولي إي هنايا ياك تي وكنزيدو لا تيرمينيزون اللي هي ياك امبلوا avec ES emploi avec E ديال لا تيرمينيزون employons شنو قلنا اي إيكغيك كتولي إي غاف لو سينغولي وفي لا تخوازيام بيرسون ديال البلوريال يعني هاد نو وفو غتبقى إيكغيك ولي تيرمينيزون كيبقاو كيما هما امبلويي اوسي غنخليو هاد إيكغيك كيما هي il emploie اي او ان تي هاد اي حيت قلنا لا تخوازيام بيرسون ديال البلوريال هاد إيكغيك كتولي اي في السانغولي وفي إيل. غندوزو دابا لي فيرب اللي كينتهيو ب اي اي اكزامبل نعطو مثلا اسيي شنقولو جو tu il nous vous il هاد نو راه كنكتبها هكاك وهاد إل ما كنزيدش داك ديال الفيمينان. دونك شنو غنقولو اس راه هذا ديال اي كتنطبق عليهم نفس القاعده ديال هذا ديال واي اي بحال واي. شنو كنديرو إيكغيك كتولي اي ياك هاد إيكغيك هادي كتولي اي فاش في السانغولي وفي لا تخوازيام بيرسون ديال البلوري يعني كامل هادو وهادي إيكغيك كتساوي اي غتولي اي. دونك ici هنا او ديال لا تيرمينيزون هادي او اس وهادي اس وي افيك او وهنا اس وي يون اس وي ي اس وي. دونك هنا اي في السنجولير في البلوريال ولي تيرمينيزون كيبقاو كيما هما التيرمينيزون ديال البريزون كيبقاو كيما هما. هادشي اللي كاين في هذا ديال لي فيرب كي سو تيرمين في لي فيرب اللي كينتهيو ب اي كاين جوج ديال الحالات عندنا جوج اختيارات اللي غنديرهم سواء اننا نكونجيغيو لي فيرب نعطيو اول حاجه نعطيو اكزومبل مثلا اكزومبل هاد لي فيرب اللي كينتهيو بهكا نقولو مثلا ايسيي شنو غنديرو هنا عندنا جوج ديال لي كا جوج ديال الطرق نتبعوهم باش نكونجيغو هاد لي فيرب سواء دونك سواء يا اما نطبقوا العلاقه الاولى اللي شفنا فين هي اننا ها هي نطبقوا هاد العلاقه الاولى اننا نخلو لو راديكال ونزيدو لو تيرمينيزون اولا نطبقوا العلاقه الثانيه نعوضوا إيكغيك بإي في السنجولي في لا تخوازيام بيرسون دي بلوريال. دونك قلنا الحالة الأولى هي نخليو لو راديكال ياك لو راديكال بلس لا تيرمينيزون أو اس أو أو إن اس أو زد أو إن تي ياك. الحالة الثانية إيكغيك devient إي au singulier et à la troisième personne du pluriel qui est il, elle. C'est ça. بلا ما نكونجيغيوهم راه باينه. دونك الا كاع جينا نكونجيغيو غنديرو يا اما نديرو مثلا جيساي ولا نديرو جيساي كلهم صحاح بجوجهم صحاح. ولكن انا شنو كنفضل انا شخصيا كنفضل هادي هاد لا دوزيام ريغل. علاش؟ حيت الا طبقت هادي مباشره فيما شفت الفيرب كينتهي
فيما شفت الفيرب كينتهي بإكغيك إغ، سواء كانت وايي ولا يي ولا ايي، راه غادي نطبق هاد العلاقة أننا إكغيك كتولي إي في السنجولي في لا تخوازيام بيرسون دي بلوري. دونك بلا ما نطولو في هادشي راه ساهل. ندوزو دابا لو ديغنيي كا، الحالة الأخيرة اللي خصكم تنتبهو معايا فيها شوية، اللي هي الحالة ديال لي فيرب qui se terminent par elle ou les verbes qui se terminent par était. في هذه الحالة شنو كنديرو؟ في هذه الحالة on double la règle. هاد لا ريغل هي هادي، on double le L ou le T فاش في singulier ou singulier et à la troisième personne du pluriel. دونك يعني شنو كنديرو في هادي؟ كنكونجوغيو كما هو، كنحطو لو راديكال، كنزيدو لو تيرمينزون، ولكن الحاجه الوحيده اللي خصنا نتبعو ليها ال كتولي دو زيل و تي كتولي دو تي فاش هادو في singulier او في il elle. دونك نعطيو اكزومبل هادي و اكزومبل هادي. نعطيو الاكزومبل مثلا ديال واحد الفيرب كينتهي ب الي، باغ اكزومبل ابلي، هذا فيرب كينتهي ب الي ها هي. دونك شنو غنديرو باش نكونجيغيو؟ غنقولو جو، حيت عندنا او ا غتولي لابوستروف، جابيل قلنا دوبل ال، وهاد الترميزون كيما هما، tu appelles il appelle، هذا راه اس، nous appelons، غا واحد ال، علاش؟ حيت قلنا هادي كتطبقها في السنجولي وفي ال ديال البلوريال. vous appelez، التيرمينوزون ديال البريزون كيبقاو كيما هما، او او اس او او ان اس او زي. il s'appelle. هنا نعطيو باغ اكزومبل الفيرب جيتي، راه كاينين لي كا بارتيكولي غادي نشوفوهم، راه صبروا. كاين حالات اللي ما غاديش ندوبلو لو ال، وكاين حالات ما غاديش ندوبلو لو تي. دونك بقاو جو جيت، tu jettes، il jette، nous هادي راه اس، nous jetons، vous jetez، il jette. سي صا. ولكن دابا شنو قلنا؟ كندوبلو لو ال لو تي في السنجولي في لا تروازيام بيرسون دو بلوريال، مي كاينين دي كا بارتيكولي، كاين حالات خاصه في هذا وفي هذا. يعني كاين شي افعال كينتهيو، كاين دي فيرب اللي كينتهيو ب ال وكاين دي فيرب اللي كينتهيو ب تي، ولكن ما كندوبلوش لو ال لو تي. شنو كنديرو؟ باغ اكزومبل هادوك لي فيرب اللي ما كنطبقوش عليهم هاد العلاقه، كاينين بيلي ياك، جيلي باغ اكزومبل، جيلي شنو مازال، موديلي، سيزولي ايتترا. كاينين. شنو في هاد الحاله شنو كنديرو؟ في هاد الحاله هاد او ياك، هاد او هادي ياك، ولا هاد او ولا هاد او، المهم داك او اللي قبل ال كتولي دوفيان ان او اكسون غراف. فاش؟ عاوتاني في السنجولير وفي il، يعني في السنجولير في لا تروازيام بيرسون دو بلوريال. ناخدو باغ اكزومبل هاد بيلينيت، الا بغينا نكونجيغيوه شنو غنديرو؟ غنقولو je pèle، tu pèles، il pèle، nous pelons. هنا شنو قلنا؟ او راه في السنجولير في لا تروازيام بيرسون. vous يعني je tu il و il، nouveau كنخلوه كما هو.
كنحيدو غير لا تيرمينيزون كنحطو بلاصتها او ان اس او زد. vous pelez il pèle سي صح. عقلوا على هاد لي فيرب حيت هادو المهم غير تعقل عليهم ملي تصادفهم تعرف بحال تتصرف. بيلي جيلي موديلي سيزولي. كاين شي وحدين اخرين ما عقلتش عليهم المهم قلال شويه هاد لي فيرب اللي كتطبق عليهم هاد العلاقه. جيتي نقول جو جيت tu non باردون. هنا دوك لي كا بارتيكولي اللي كاينين هما هادو هما نورقه. قلنا هنايا لي فيرب كندوبلو لو تي. لي كا بارتيكولي اللي ما كندوبلوش فيهم لو تي هما هادو. كاين باغ acheter acheter qu'acheter empaqueter اتسيتيرا. شنو كنديرو في هاد الحاله؟ هاد او كيوليو اكسون غراف في السانغولي في لا ترويزيام بيرسون دو بلوريل. دونك شنو نقولو؟ جو تي il nous vous il. ناخدو باغ اكزومبل هنا لو فيرب acheter نيت. اش نقولو؟ j'achète tu achètes il achète nous achetons. ما كنديروش هذيك حيت نو ما كنديروش l'accent grave. vous achetez il achète. سي صا. هذا هو الدرس ديال اليوم. وما تنساوش ديروا جيم وتابوناو معايا في لاشين وبارطاجيو هاد لا فيديو في لي جروب مع لي زامي ديالكم. دونك نشوفكم في فيديو اخر اللي غنديروا فيه ان شاء الله ديال دوزيام جروب ولا تخوازيام جروب. وكاين لي كور عاوتاني نقدروا نديروا شي كور اخر في الجرامير. دونك نخليكم على